تهمه تلبست بي. زين. فزعت الخيمة، شفت النار تاكلها، النار تاكل، ومن طفيتها بروحي. طفيت اهل الخيمة تهمونه حرام انت. الله. حرام، والراعي يقول لهم هذا شفتوا يا الحرامي. ومحبس البيد خذوه وصيحوني حتى تثبت تهمة البايق الي. الله. وكلها صاحت من هو الضايع لمحبس؟ يا هو الضايع لمحبس؟ وكلها فزعت على المحبس، وين ابو نفس الدنيا؟ الله الله. ومثل تعداد المعسكر بالحروب. ايه. الناس ملتمة عليه. والمهم من رادوا اسمي انطيت اسمي والعشيرة وين ساكن، وخذت مهلة ورحت لأهلي وسولفت لأهلي القضية. أهلي قالوا وقعد اصفن تذكر شوي، من هو شافك فازع لهم، من هو شافك فازع لهم حتى يشهد على القضية. زين. وتذكرت جارهم واسمه ابو دريهم. اي ابو دريهم هو هذا الحشماني. ايه. وقال له طفيهم خطيه، واهله راحوا لابو دريهم. ايه. يا ابو دريهم طالبينك للشهادة، انت مو حشمت بني. ايه. وقلت له طفيهم خطيه، واهله رجعوا غيروني. هذا ابو دريهم بخيل، شلون باكر يشهد لنا؟ واحنا ساعة ببابا نحكي وانه ما طلع مي. الله الله الله. واهله رجعوا عيروني. الله. هذا ابو دريهم بخيل. ايه. شلون باكر يشهد لنا؟ شلون واحنا ساعة ببابا نحكي ساعة وانه ما طلع مي. الله. ومن هذا لو اخوي يطيح يمي ما اشيله، خاف اشيله ويموت، ومن ابوي يريدني. الله الله. شرط انا وصرت خير، طببت روحي ببلي. انا هيك صار بي، هيك صار بي، الناس كلها تلوم بي. واللي يهديهم يصيح كافي كافي، بس العصبية. الله. واخر عطف العشاء. ايش بيه؟ اخر يحلف اللي ما عنده شاهد. وحطوا القرآن بيدي وحلفوني. احلف احلف، انت نيتك فاز عنهم؟ لو كذب نيتك رديء. الله الله الله. حطوا القرآن بيدي وحلفوني، احلف. ايه. احلف، انت نيتك فاز عنهم. ايه. لو كذب نيتك رديء. رديء. ايه. وهاي هي الصبح من حلفوني الناس عرفتني بريء.